السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنشرح مع بعض ازاي تعمل سقف فلات في مطبخ وتأسس للشفاطات، في نفس الوقت هنركب تراك ماجنتيك. لايك واشتراك في القناه ويلا بينا نبدا. طبعا انا شغال على بورسلين، فزاويه الحيطه مش هثبتها في الحيطه، هنزل شرايح جبس من جميع الاركان وتكون هي بديله لزاويه الحيطه، عشان طبعا البورسلين الجديد كله لما بتخرم فيه بالهيلتي بيكسر البلاطه كلها. اول حاجه هنعملها هنجيب خيط العلام ونبدا ناخد علام على الاربع جوانب عشان نركب زاويه السقف. اخدت مقاس على بعد 4 سم من الحيطه من الاربع جوانب، وشديت خيط وصلت الاربع جوانب ببعض. بتجيب الزاويه بتاعتك وبتطلع تثبتها بالهيلتي على الاربع جوانب على الخيط بتاعك. بص يا فنان، كل اللي انا عملته ان انا مش هثبت زاويه على السيراميك، لان السيراميك ده بورسلين وكبير ما بيستحملش تخريم بالهيلتي، فالافضل ان انا بثبت زاويه فوق على السقف على بعد 4 سم من السقف، تمام، للاربع جوانب زي كده. هبدا اركب شرايح الجبس. شرايح الجبس السقوط بتاعها هيكون قد ايه؟ اللي هيحدده الفتحه بتاعه الكور بتاعه صرف الشفاطات او البلورات اللي هتركب. بمعنى بتيجي على الفتحه بتاعه الكور او الصرف بتاع الشفاطات، بتبدا تسيب من نهايه الفتحه القيمه او المقاس بتاع عود السي وعود الاوميجا. عود السي عندي تقريبا 4 سم والاوميجا تحتيه 2 سم ونص، يعني 6 سم ونص. بتاخد مقاس على بعد 6 سم ونص وبتعمل علامه. بتبدا تقيس من السقف بتاعك لحد العلام اللي انت عملته ده، بتشوف المقاس ده كام. ايا كان المقاس اللي بيطلع معاك بتكتب المقاس ده على جنب. على سبيل المثال 26 سم، بحيث بتركب شرايح الجبس بتاعتك وبتبدا تاخد الوزنه من نفس المكان ده. وابدا اركب شرايح الجبس. شرايح الجبس هتركب، السقوط هيكون 30 سم. طبعا هنوزن ونقطع الزياده. ركبنا كل شرايح الجبس، بنبدأ نحدد مكان الفتحات بتاعة الكور وبنفتح نفس الفتحات دي تاني. هبدأ أركب الميزان بتاعي وأوزن كل شرايح الجبس دي وأقطع الزيادة. طبعا الوزنة هتكون على 26 سم. هتجيب المتر بتاعك وتبدأ تاخد مقاس على 26 سم وتعمل علامة. تطلع وتنزل بالميزان بحيث توجه الضوء على مقاس ال 26 سم أو أيا كان المقاس اللي أنت عامله. بالقلم بتاعك تعمل علام في كل جنب من الاربع جوانب. بتبدا تفصل الميزان وبتجيب خيط العلام وبتوصل الاربع جوانب ببعضهم وبتقطع الزياده. هبدا اقسم الشبكه بتاعت الفلات. بتقيس الجنب من اوله لاخره وبتقسمه على كل 40 سم، كل 50 سم، كل 60 سم، براحتك. انا بالنسبه لي بقسمها على كل 40 سم، وعود السي كل 50 سم. قسمت السقف بتاعي طول وعرض. هتجيب الهيلت بتاعك، بتركب البنطه 8 مللي وبتفتح كل اماكن الاتياش.
بتجيب الاكمون وبتركب في الهيلت بتاعك بونطه 6 مللي تكون قالل القطر بتاعها، بتقل القطر بتاعها على الصاروخ، وتبدا تركبها في الهيلت زي كده، وبتطلع تفرقع الاكمون فوق في السقف. بتركب الاكمون بتاعك في البونطه زي كده وبتطلع فوق في السقف وبتفرقع الاكمون بالطريقه دي. هبدا اركب الزاويه اللي تحت شريحه الجبس. هبدا اعمل الشبكه الفلات. اول حاجه بتعملها بتركب عودين 2 اوميجا، عود في بدايه الجنب وعود في نهايه الجنب. بتجيب عواد السي بتاعتك وبتبدا تثبتها من بدايه الجنب لاخره، بتسندها على الاوميجا من اليمين ومن الشمال زي كده. وبتجيب الاتياش بتاعتك بتبدا تجهزها زي كده. عود التيش راكب فيه صاموله العصفوره وصاموله في نهايه عود التيش. بتعد الفتحات بتاعه الاكمون وبنفس العدد ده بتركبهم كلهم جوه عود السي زي كده. بتركب الاتياش بتاعتك جوه عود السي زي كده، وبتحرك التيش بتاعك بتجيبه قدام فتحه الاكمون، بتطلع بالتيش. كل اللي انت بتعمله ان انت بتربطه جوه فتحه الاكمون. بتبعد الاتياش الثانيه، بتيجي على العود اللي بعده نفس الكلام، بتطلع بالتيش بتاعك بتربطه فوق في الاكمون زي كده. وبتجيب البنسه بتاعتك او الكلابه ايا كان اسمها ايه، وبتبدا تمسك التيش بتاعك من تحت وتربط. بس كده اتربط. بتربطهم كلهم بقى بنفس الطريقه. ثبت كل السيهات بتاعتك وربطت الاتياش، بتكمل تركيب عواد الاوميجا. خلصت وزنة الشبكة الفلات، بتجيب الصاروخ بتاعك وبتبدأ تقطع أي زيادة في عود التيش. طبعا انا في نص المطبخ عندي في عود ماجنتيك هيركب، هبدا اقطع العود الماجنتيك. سبت له مسافه 25 سم فراغ، هبدا اقطع في الاوميجا 12 سم بالظبط. هتيجي في بدايه السقف بتاعك وفي نص ال 25 سم بتقسمها نصين وتعمل علامه كده. انا حددت المكان اللي هيركب فيه الماجنتيك من بدايه السقف ومن نهايه السقف. من اول نص العلام بتاع عود الماجنتيك بتاخد مقاس 6 سم يمين و6 سم شمال، ومن نهايه الجنب 6 سم يمين و6 سم شمال. وتجيب خيط العلام وبتوصل العلامين ببعض، وبتجيب الصاروخ بتاعك او بالمقص بتاعك وبتشيل كل قطع الاوميجا على العلامين الاثنين اللي انت عملتهم. وده الفراغ اللي انا سبته العود الماجنتيك، بسيب 12 سم او بقطع 12 سم في الاوميج. وكده انا قطعته وجهزت العود الماجنتيك. عود الماجنتيك انا بركبه مع الجبس. طبعا عود الماجنتيك انا ما بثبتوش في الصاج عشان بيعمل فرق في السقوط. وقبل ما اقفل الفلات هنبدا دلوقتي نثبت الشفاط او البلاور بتاع طرد الهواء. وده شكل الشفاط بتاعنا. طبعا وانت بتشتريه هو اسمه بلاور، شفط وطرد. تمام. طبعا في منه انواع واشكال كتير. طبعا في منه البلاستيك وفي منه المعدن
ده المقاس بتاعه 6 بوصة، 112 واط، 485 متر مكعب. تقدر تحسب ازاي؟ بتقيس المكان بتاعك او المطبخ بتاعك من حيث الطول في العرض في الارتفاع، تقدر تعرف هو ياخد قد ايه متر مكعب، وتشوف الشفاط اللي انت محتاجه قد ايه، وبتجيب المتر المكعب بتاع الشفاط يكون مناسب لمساحة المكان عندك. طبعا في منه انواع كتير، في اللي بيركب في الخارج، وفي اللي بيركب في الداخل تحت الجبسن بورد، وفي اللي بيركب بيساوي الفلات زي النوع ده. النوع ده بيركب الجبس بتاعك بيركب بيساوي حرف الشفاط من تحت، بحيث الغطا الابيض ده كله بيكون ظاهر تحت الفلات، وده المكان اللي بيحصل منه الشفط. طبعا القاعده بتاعته بيكون جاي فيها 4 قطع حرف ال زي كده، بتكون مخرومه على اساس ان هي تركب بتيش 6 مللي في السقف. ده شكل الشفاط بتاعنا من الداخل. وفي منه الشكل ده معدن، طبعا نفس الكلام ينطبق عليه، ممكن يركب خارج الشقه، ممكن يركب داخل الشقه تحت الفلات براحتك. في منهم اشكال كتير ومقاسات كتير مختلفه. ونبدأ دلوقتي نعلق الشفاط بتاعنا. بتقطع قطع التيش بتاعتك اللي هتعلق بيها الشفاط، وبتبدأ تركب الشفاط بتاعك عادي زي كده. تبدأ تجيب الماسورة بتاعة الصرف بتاعة الشفاط ايا كان الخامة اللي انت عايزها، في بلاستيك، في معدن، وفي منها الفويل اللي هو الألمونيا، ايا كان الخامة اللي تعجبك. بتجيب الماسورة وبتبدأ تركبها. بعد كده بتجيب الشفاط وتبدأ تثبته فوق، وبتجيب شريحه جبس وبتبدا تسندها على الاوميكتين 2 زي كده، بحيث تطلع بالشفاط او تنزل بيه. بتحدد السقوط بتاعه بحيث تخليه يساوي الفلات. وهنا طبعا اسست للشفاط المركزي بتاع المطبخ، واسسنا للهود اللي هيكون فوق البوتاجاز. طبعا لسه في ماسوره هتبقى تنزل من هنا تركب في الهود. هنبدأ دلوقتي نركب عود الماجنتيك. الموضوع بسيط جدا، بتجيب عود الماجنتيك بتحطه على حرف اللوح وبتبدأ تثبته بالمسامير عادي خالص. هنبدأ دلوقتي في مرحلة المعجون. هنجيب التيب او اللزق ونبدأ نغطي الكفر بتاع عود الماجنتيك.